مشروع محطة الضبعة النووية من المشاريع الهامة للتعاون مع روسيا. تصريح يعود للرئيس المصري عبد الفتاح السيسي جاء وسط حالة من التخبط الدولي في ظل الحرب الأوكرانية، لكن السيسي أراد التأكيد على مشروع عمره يتجاوز 50 عاماً، حلم مصري لم يتحقق حتى اليوم. وضع أساساته الرئيس جمال عبد الناصر، لكن الهزيمة أمام إسرائيل منعته من إكماله. حاول السادات من بعده ولم ينجح في المهمة، ثم أراد مبارك أن تكون مصر دولة ضمن النادي النووي، إلا أن انفجار تشيرنوبيل المرعب أعاد الحسابات من جديد. تكررت المحاولة وأطلقت مصر مشروعها، لكنه توقف من جديد في عهد محمد مرسي، حتى وصل السيسي للحكم وأطلق الحلم للحياة من جديد. مصر ستمتلك الطاقة النووية، وذلك خلال 10 سنوات قادمة، مليارات الدولارات وعشرات المشاريع والتغييرات، والهدف أن يكون النووي في أرض محروسة. محطة الضبعة النووية، حلم مصر القديم. بدأت حكاية المحروسة مع النووي في أواسط القرن الماضي، وذلك عندما بدأ برنامج الطاقة النووية المصري عام 1954 لتنطلق عمليات البحث والتفتيش عن المشروع المناسب، إذ تم إنشاء أول مفاعل نووي للأبحاث في مصر، وحصلت حينها عليه من الاتحاد السوفيتي. وصل جمال عبد الناصر للحكم في البلاد، وحمل معه فكرة الحصول على النووي بأي ثمن، وكان له ما أراد في العام 1958، حيث أعلن عن افتتاح مفاعل نووي على مقربة من دلتا النيل، وكان من المقرر أن ينتج 150 ميجاوات عام 1964، ثم يصل إلى 600 ميجاوات عام 1974. لكن هزيمة مصر أمام إسرائيل في حرب الأيام الستة أوقفت المشروع بسبب ضعف الاقتصاد المصري حينها. مع ذلك عاد المشروع للحياة عام 1976، إذ أسست محطات طاقة نووية بسيطة، ثم تأسس مفاعل نووي في مدينة الضبعة عام 1983، لكن لم يكتب له النجاح لأسباب اقتصادية وسياسية. كما شهدت مصر في تلك الفترة هجرة العلماء والخبراء المصريين بسبب ضبابية المشروع المصري بشكل كبير، فاتجه أغلبهم إلى العراق أو كندا، خصوصا بعد حادثة تشيرنوبيل الشهيرة، حيث قررت الدولة المصرية تجميد المشروع بالكامل خوفا من كارثة مشابهة مستقبلا. لكن بقي المخطط واضحا، وهو إنشاء محطة نووية في مدينة الضبعة الساحلية، ليعاد الحديث عنه من جديد عام 2006 في عهد الرئيس المصري حسني مبارك، حيث أعلنت مصر تجديد برنامج الطاقة النووية خلال 10 سنوات بهدف الحصول على 1000 ميجاوات من الطاقة النووية في مدينة الضبعة، وقدرت التكاليف حينها ب1.5 مليار دولار. وبالفعل انطلقت الجهود لتنفيذ المشروع أخيراً، لكنها تبخرت عقب اندلاع الثورة عام 2010، واعتقد الجميع أن المشروع سيكون من المستحيل تنفيذه في الوقت الحالي، خصوصاً أن مصر شهدت بعدها أزمة اقتصادية قوية. مع وصول محمد مرسي للحكم قرر إحياء المشروع مجدداً، لكنه اصطدم بمظاهرات واحتجاجات شعبية ضده في مدينة الضبعة، لتوقف الحكومة المشروع دون البحث عن حل ودون نشر أي توضيح. وبقي مشروع محطة الضبعة النووية طي الكتمان حتى العام 2015، فقبل ذلك بعام واحد قرر الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي إيجاد حل مناسب لسكان مدينة الضبعة التي سيكون فيها المشروع، حيث خصص لهم مساحة من الأراضي لبناء منازل جديدة لهم وتوفير أراضٍ زراعية بديلة عن التي تخلوا عنها، ليصبح بذلك المشروع قابلا للتطبيق بسهولة أكثر. ففي 19 من نوفمبر عام 2015
وقعت مصر مع روسيا اتفاقا مبدئيا على تنفيذ المحطة. وفق الاتفاق ستقوم روسيا ببناء وتمويل أول محطة للطاقة النووية في مصر، وفي العام 2017 وقعت العقود الأولية بتكلفة تصل إلى 28.75 مليار دولار. ستمول روسيا 85% من المشروع، وذلك من خلال قرض حكومي يسدد فور استلام أول دفعة بنسبة فائدة سنوية تقدر ب3%، فيما تتكفل مصر بتمويل 15% المتبقية من قيمة تنفيذ المشروع. وتقع محطة الضبعة للطاقة النووية في مدينة الضبعة بمحافظة مطروح على ساحل البحر المتوسط، وذلك على بعد نحو 300 كيلومتر شمال غرب القاهرة، وستكون من أولى محطات الطاقة النووية في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، ومحطة لتوليد الكهرباء الأولى من نوعها في مصر. أما عن الشركة المنفذة لهندسة ذلك المشروع، فيتحمل قسم الهندسة في شركة روساتوم الحكومية الروسية للطاقة النووية مسؤولية تصميم المحطة بالكامل وبنائها. وستزود الوحدات الأربع لتوليد الكهرباء في المحطة بمفاعلات ماء مضغوط من نوع VVR 1200 التابع للجيل الثالث المطور بلاس 3 الأحدث بقدرة تصل إلى 1200 ميجاوات لكل واحد. وبعد بدء التشغيل ستنتج المحطة كميات ضخمة من الكهرباء، فمن المتوقع أن تصل حصة محطة الضبعة النووية في إنتاج الكهرباء بمصر إلى قرابة 10%. ووفق الإعلان المصري تعد تكنولوجيا المفاعلات النووية الروسية التي اعتمدت للاستخدام في محطة الضبعة الأحدث من نوعها. كما سيسهم المشروع في رفض الناتج المحلي لمصر، إذ ستبلغ القيمة المضافة إلى الناتج المحلي الإجمالي لمصر من تنفيذ المشروع إلى قرابة 4 مليارات دولار أمريكي سنويا، وهو ما يقارب 1% من الناتج المحلي للبلاد، بالإضافة إلى إسهام المحطة في استقرار منظومة الطاقة المصرية. كما سيخلق عددا كبيرا من فرص العمل للعاملين في مجال الطاقة النووية، وسيتجاوز العدد الإجمالي للعاملين في ذروة أعمال البناء والتركيب 25,000 شخص، أكثر من 11,000 منهم من الأخصائيين. كما من المخطط توظيف 70% من العمال من السكان المحليين في مرحلة البناء. وفي الوقت سيفتح المجال أمام الشركات المحلية المصرية للدخول أكثر في مجال الطاقة النووية، إذ ستعمل الحكومة على إعطاء الأولوية للشركات المحلية لتشغيل المشروع لاحقاً، والذي من المتوقع أن يصل عمره المتوسط ل90 عاماً. أخيراً، تعتبر المحطة النووية المصرية مصدراً مستقراً ونظيفاً للكهرباء، حيث لا ينتج أي انبعاثات ثاني أكسيد الكربون خلال التشغيل، وبذلك ستسهم في تحقيق أهداف الخطة المناخية، إذ يتوقع أن تنخفض الانبعاثات السنوية من غازات الاحتباس الحراري في مصر بواقع أكثر من 14 مليون طن من مكافئ ثاني أكسيد الكربون بفضل محطة الضبعة الكهروذرية، ليتحقق أخيراً المشروع المصري الحلم ويكون واقعاً، هو الأول من نوعه في القارة السمراء.